ان شاء الله نشارك معكم هاد الطريقة هادي كيفاش تشركوا ال côte ديال poignet بالاكمام. اول حاجة كنطويو واحد سنتيم ديالنا على هاد الشكل هذا، كنعملوا النقشه ديالنا هنا. مع الطريقة هادي اللي كتقلب poignet ديالك كتخلي الخياطة مفتوحة، كيجينا poignet ديالنا fini كما تشوفوا. شفتوا poignet ديالنا كيجينا fini والطريقة ساهله. وما تنساوش تجيبوا commentaire واشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد، والتوفيق للجميع ان شاء الله. كنعملو النقشه ديالنا على الحاشية. تجينا الخياطة ديالنا مفتوحة على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا، ومن الوجه ديالها كتجينا ما باينة ما والو. هاد الطريقة كنظن اول واحد غيشرحها لكم هو انا. اذا ما تنساوناش يجيمو commentaire واشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد وتشجعونا نزيدو نعطيوكم كثار، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.